في هذا المكان بالضبط، في هذا المكان بالضبط، قذيفه ديال lance-roquettes تلاحت في هذا الوقت هذه. اخوان، باش يقول لكم قذفوا سماره، ما قذفوا سماره، هانيه والحمد لله. عندنا الساكنة كلها راه بخير وعلى خير، جاية تشوف اشنو وقع. هانتم باش تعرفوا ان الساكنة جاية هي تقلب، الساكنة انها هي اللي جاية تقلب تشوف شنو كاين، والحمد لله ما وقع حتى شي حاجه. واش طاتو الحبس ما دار فيه والو؟ لا. خوتي المغاربه، تسمعوا ان السماره تقذفات، راه ما وقع والو الحمد لله. الساكنة خارجه بخير وعلى خير. لا واحد قشاوش عاشوره لاحوهم علينا، وقشاوش عاشوره نادو قاسوا غير الطوموبيل هذه. راه ما عندناش شي حاجة اللي وقع في السماره بصفة نهائيه. ان هاد الطوموبيل هي اللي تقاس، الوحيدة اللي les éclats جا من ديك الجهه، les éclats وقاس الطوموبيل. هاد الطوموبيل هي اللي تقاست في السماره. الان 4-2 كيحدثكم مباشرة من مدينة السماره. ربما تسمعوا انا تقذفات سماره، ما تقذفات سماره، راه ما كاين والو الحمد لله. الامن والامان. البلاصة un éclat اللي طار على الطوموبيل، هاد الطوموبيل خرج على هاد الطوموبيل. اذا 4-2 كيقول لكم ما تخافوا من والو. المغاربة يقول لكم قذفوا سماره، قذفوا سماره، راه كنعيش معكم الواقع. مازال مازال. احمد.